هل تعلم أن هناك احتمالية انتقال ليونيل ميسي إلى مانشستر سيتي في الانتقالات الشتوية الماجية؟ واحد من أساطير كرة القدم قد يأتي لفريق مانشستر سيتي بمبلغ ضخم، وهذا الخبر صنع ضجة في مواقع التواصل الاجتماعي وأيضا في الصحف والجرائد العالمية الخاصة بكرة القدم. أكدت بأن غوارديولا تواصل مع ليونيل ميسي شخصيا على أساس أن ينتقل إلى مانشستر سيتي على سبيل الإعارة في الانتقالات الشتوية. والسؤال هو: هل ليونيل ميسي قد يقبل بهذه الصفقة؟ يعني أن ينتقل من إنتر ميامي الأمريكي إلى مانشستر سيتي الإنجليزي وفي عمره 38 سنة. كلنا نعرف أن مانشستر سيتي يمر بأزمة في الدوري الإنجليزي ودوري أبطال أوروبا وفي جميع المسابقات، وتعرض للهزيمة في 12 مباراة، وهي الآن في المرتبة السابعة من الدوري. وفي كل مباراة تصل نسبة الهزيمة أو التعادل إلى 90%، ونسبة الفوز تكون قليلة جدا. وعلى الرغم من امتلاكه لعدة من النجوم مثل هالاند وفودن وغريليتش، والقائمة طويلة، وكلكم قد رأى حالة غوارديولا وماذا فعل بنفسه. والإدارة تطلب من المدرب إيجاد حل لهذه المشكلة، أو أن يترك تدريب النادي، والحل هو ليونيل ميسي لأنه جالس ولا يفعل أي شيء. والدوري الأمريكي انتهى وسيبدأ في فبراير أو مارس عام 2025، وهنا طلب المدرب من الإدارة التعاقد معه على سبيل الإعارة لمدة 6 أشهر بمبلغ ضخم يصل إلى 20 مليون كل شهر. لكن هل ميسي سيقبل بهدى العرض ويترك فريقه إنتر ميامي الذي يملك فيه عدة أسهم؟